فيديو اليوم شباب معهم 5 ساعات لنشوف مين فينا يبعد عن النقطة هي أكثر، والفايز بيربح 5000 درهم. جاهزين؟ 3 2 1 جو! قوانين اللعبة بسيطة، كل فريق معه 5 ظروف مرقمين من 1 ل 5، كل ساعة رح يفتحوا ظرف ويكملوا التحدي اللي مكتوب عليه، واللي بيكمل تحدي أول له الأفضلية. غير هيك كل ساعة كل فريق بياخذ 100 درهم لتساعدهم كيف ما اختاروا، ما في حدود لوين فينهم يبعدوا، الهدف عند الفريقين واحد، ابعدوا أكبر مسافة ممكنة ب5 ساعات واربحوا 5000 درهم. اسامه بعض التشالنجز اللي حاطين لنا اياهم انا متاكد 100% حيكون لهم علاقه في التعب. معي خطه، نطلع مع اي واحد يقول له انت وين رايح؟ يقول انا رايح، يقول نروح معك ونبعد لابعد مسافه. مش عايز امشي معاهم، خليهم هم هناك. سيب حر مش طبيعي. شو بدي بالحر امشي. لل5 ساعات الجاية هذا حيكون هو الهيد كورترز او مقر المراقبة اللي حنراقب منه الفريقين ونقدر نعطي التعليمات من هون. لما اكبس مايكروفون بيسمعوني. حنشوف اول ضرب. شو هذا؟ اطلب توصيله من شخص غريب، هو ده اللي انا عايزه. خلينا نركب بدي تاكسي ونخلي حد غريب يوقفنا. خلينا نروح شارقة قل له ب90 درهم قد ايه بوصلنا 10 عشان نجيب فيها مي. لسه بندور على سيارة تقلقش. بعد الشارقة شو في؟ بنروح عمان اليوم. معنا 90 درهم قد ايه بوصلونا 90 درهم ومعنا 100 نحن، بس نخلي 10 عشان اذا نشرب مي. ايوه حصلنا. ثانك يو. طلعنا مع الشخص هذا عشان يودينا مكان فيه موظف عشان نقدر نتواصل معاهم ونقول لهم ودوني اي مكان. ابى ناس فاضيين، يعني ما عندنا فلوس نشتري مويه، عادي نطلب مويه صح بلاش. ايه مويه بلاش. صار مارق نص ساعة على الظرف الأول، وعلى بداية الساعة الجاية رح أعطي التعليمات للظرف الثاني. فاصل سريع لحتى لكم على سبونسر اليوم، ستايل جديد مكلف، فإذا بتعطوني 89 ثانية بالضبط بدعي لكم. بدكم على السريع على لعبة كتير حلوة اسمها هيد بول 2. قبل ما نلعب بدي لكم إنه عم يعطوا آيفونات 13 برو. حملوا اللعبة بلينك بالدسكربشن، وإذا أنتم جداد على اللعبة بتلعبوا مع عالم جداد، ما بتلعبوا مع عالم متقدمين، بس بنفس الوقت إذا أنتم متقدمين باللعبة تلعبوا مع ناس كمان كتير مناح. كان نشيط. قبل ما نلعب لازم يكون في تحدي. الخسران يطلع في البلكون ويصارخ يقول الشخص الثاني احسن منه. اوه لحظه، 1-0 الك. ايش في؟ لحظه 1-1. في حدث عن هيد بول 2 عم يعطوا ايفونات حاج تفوزني. اوكي 4-3 على النشيط. لا يدخل على نفسك. الله تعادل. نشيط واضح انك حتطلع على البلكون 10-6. شوف فيني كبر جولك. لا انت انا مهايط، انا عم باكل جوال. ليش انط 12-11 على جول اللعبه. لا فايت 9 ثواني. احمد ايش في الكرة صارت كبيرة. لا خذ مش عندك. لا ادخلي يلا جماعة رح اترك لكم اسماءنا تحت بالدسكربشن. شي على العقاب. يلا تعال. اوسي احسن مني في هيد بول 2. يلا كمل فيديو. نايس سونج. محمد. صيدا. بقع. يلا بينا على المترو. بما انه فريق احمد ورامي قدروا يكملوا التحدي على الظرف الاول ويطلعوا مع حدا غريب اول، العقاب بيكون على فريق حسين واسلام. عقاب اول ظرف الفريق الخسران اللي هو فريق حسين واسلام لازم توقفوا في مكانكم لمده 10 دقائق. انا هنفضل واقفين 10 دقايق هنا. القهر انك انت عارف انه قاعدين نمشي وانت واقف. وعلى فكره يا جماعه الظروف حتضل تصعب واستنوا الظرف الخامس. معانا 20 درهم. انت شو دارس بالجامعة؟ مهندس. انا دارس بزنس. انا بعرف وفر. هاو ماتش؟ 6 درهم؟ نو 5 فور اس. هو بزنس مان دارس، انا ما بفهم. عم نعمل فوتوشوت بالنص عشان نضحك عليهم ونحن في المالديف. طلع يا اخي احنا رايقين. وقت الظرف الثاني لقوا محل منيح لتفتحوه. 3 2 1. لا مرحبا. انت تعطينا درهم؟ انت مهندس، يلا هندسة يا كبير. او 5. عايز اجيب 5 درهم جديد. ها جبنا فلوس. اسرع من كده مش شفتي. اوكي شباب، لانه حسين واسلام قدروا يجمعوا فلوس اول، العقاب عليكم رامي واحمد. العقاب حيكون واحد فيكم لازم يحط بلايند فولد على عيونه والثاني ممنوع يحكي لمده 10 دقائق. والله الشباب لا يولعوا. انا ممنوع احكي وهو لازم يغطي عينيه. كيف بدي اشرح له اني اخذت المية؟ انت ممنوع تحكي صح؟ ايه مصاري. ايه وقف تاكسي. ما انا ما لك شغله. لحظه خليني اشرح. يضحك ان الشباب مفكرين هذا التحدي صعب. استنوا تشوفوا الظروف الجايه وخصوصي الظرف الخامس. هاي 200 درهم الثانية. لسه ال100 الأولى لسه معكم. معنا 5 دراهم كمان زين. ما عادش تخبط علي. احنا جينا المترو هنا، هناخد المترو عشان يوصلنا مكان كده قريب، بعدين ناخذ تاكسي عشان نوفر فلوس ونروح ابو ظبي. هنا ابو ظبي بعيدة. مرة بعيدة. شو؟ اوكي مصاري. صح انت ما فيك تحكي. with 100 درهم want to go far from here just drive. زقف لي اذا صح. رايحين دلوقتي جبل علي، ومن جبل علي ناخد تاكسي لابو ظبي على طول. نوفر الفلوس يخلي حد غريب يوصلنا. هذه لعبتي.
والله هو وين رايح؟ Where are you going? انتوا وين رايحين؟ انتوا وين رايحين؟ يا ابني انت جايب ابن اختي معانا ليه؟ قلنا للراجل ان احنا بنصور يوتيوب كل حاجه خدناها ببلاش والله كل حاجه ببلاش ادالك فلوس تاني يا خلاص خلص التحدي 10 دقايق راحت. يجي بدنا رجعنا 10 نحوشهم فوق ال100 اللي حيجون. يلا. اللي بضحك يا جماعه انه فريق راح على الجنوب وفريق تاني راح على الشمال. بتخطيط الفيديو كنا حابين انه اثنينهم يجتمعوا، ولكن سبحان الله فريق راح اتجاه وفريق راح اتجاه تاني. اخترت الشباب هدول تحديدا لانه عارف عليهم اكشن هيك بس فاقوا التوقعات. احنا بنخلص من المترو بننزل ناخد تاكس على طريق ابو ظبي، بس يكون في مكان فيه بترو ستيشن علشان نكلم الناس هناك واعرف انه راح يطلعونا مجان. اي واحد نشوفه بيروح ابو ظبي يقول له طلعنا معك. اسامه احنا بدنا نورجيك شغله بس ما بدنا اياهم يشوفوها. هلا صار وقت الظرف الثالث، وهذا الظرف مهم ليش؟ لانه اللي ما حيكمل التحدي ما حياخذ ال100 درهم. ما حناخذ 100 درهم اذا ما سوينا التحدي. فتحته اركب 3 وسائل نقل. يلا روح. نحن ما محتاجين هذا المبلغ ولا محتاجين نحن نفوز. ثاني شيء مساكين قاعدين يحفروا عشان ياخذوا 100 درهم. والله لقيت مختار. جماعه هذول لقوا شاحنه، وين عم لاقيين شاحنه؟ اسمع روسي شاحنه صح بتمشي الشاحنه يس. نحن ما محتاجين 100 درهم، نفكر المستقبل نحن. اللي بضحك جماعه انه ممكن هي ال100 درهم بالاخير تخسر 5000 درهم. بس بدنا نلاقي لنا واحد يوصلنا ابعد لانه هون فيش تكاسي، احنا مكان مقطوع. حيوصلنا على مدينه قريبه ومن المدينه هذيك بنروح منها على راس الخيمه. هلا صار مالك 2.5 ساعات، كمان نص ساعه رح نعمل الظرف الجايه. كل يوم نتلاقى والاشواق مشتاقه. وصلنا الان المحطه، مرحله كيف نطلع ببلاش. تطلعوا بس يمين وشمال، احنا بصحراء ما بنعرف وين احنا. وحسب المراقبه اللي عم تصير هون فريق احمد ورامي متقدمين لهلا، بس الله اعلم اذا حيضل هيك لاخر الفيديو. الظرف الجاي بعد نص ساعه. ممكن تودينا ابو ظبي ببلاش؟ والله تم بقول لكم اهل الامارات احبهم. انا اللي قلت لكم انا بس اوصل المحطه اول واحد حلاقيه حيوافق، صح ولا لا؟ جماعه اذا مستمتعين بالفيديو قد ما انا مستمتع اعمل سبسكرايب، اخلي كبسه واحده وحط لايك كمان. وصلنا هسه محطة نزلنا عليها. هاي المحطة حكينا بنقدر ناخذ منها باص ب20 درهم او 10 درهم بيوصلنا لراس الخيمة. محمد عبدو اسامه بيرشينا ها بعد يورينا الفلوس. طيب يا اسامه طيب طايحين المريخ. الظرف الثاني بعد 6 دقائق حنفتحه. تمام حنكون في الباص. كيف حيزبط معنا نعرف ايش جوات نسوي. والباص اللي بعديه بيجي بعد ساعه. 10 minutes في بالبين راس الخيمه. يلا يمكن في شيء جوا يا زلمه حاطين يتبعونا ولا يعرفوا وين احنا. رايحين ابو ظبي. يا مجنون يا مجنون وربي انت وين؟ وصلنا المريخ. ما في حد والله ما في حد. ترى وقفنا هنا بس عشان نشوف ايش اللي بعده وبعدها نكمل. يا عم انا تعبت خلاص، نروح فين تاني؟ اللي يفوز بالتحدي الجاي الجائزه اضافه 20 كيلومتر اضافيه على مسافته النهائيه بعد 5 ساعات. اسعد لاعلى نقطة ممكنة. كل واحد فيكم يحمل التطبيق اللي بعثت لكم اياه ويعطيني سكرين شوت من التطبيق لتورجيني قديش كل فريق عالي عن الارض. جوال بيضحك، عارف انه حيكونوا باماكن صحراويه فاعتمدت حط لهم ظرف يكون لازم يوصل على مكان عالي. وين لا كيف عم يلاقوا مبنى كيف؟ 35 يا حسين يا حسين بسرعة. يا حبيبي نزلني طيب. مو طبيعي الشباب مو طبيعي. انت مجنون طلع ايدك. هلا صار معي النتائج. الفريق الفايز هو فريق احمد ورامي ب 49 متر. يعبرنا الله يعبرنا الله. المسافه النهائيه اللي حتوصلوا لها بعد 5 ساعات رح نضيف لها 20 كيلومتر لانه انتم فزتوا التحدي هذا. 49 وطالعين بنايه واحنا هنا لقينا بتاع في الشارع. هندسيا مستحيل يفوزوا. هندسيا انا مهندس. انا مهندس. قاعد يا اخي بارد بني ادم بارد. صرنا هلا شباب طالعين من وقت ما بلشنا 3 ساعات ونص. وكمان في متعه في الموضوع. ليش شوف الطريق اللي ما فيش شيء. والله بعدنا كثير. والله ما
شمس غربت والفريقين هدول مجانين، فريق صار واصل لحدود والفريق الثاني كتير قريب من الحدود الثانية. انا توقعت الفيديو هذا يكون مجنون بس مو هالقد. وتذكروا انه صار لهم تقريبا 4 ساعات بس. الى الان نحن نبعد يمكن ما يقارب 200 كيلو. هل بتتوقع هم عدوا 200 كيلو؟ مستحيل. الفريقين طالعين مع عالم ما بيعرفوهم، شباب طالعه في شواحن، شباب طالعه بباصات، شباب واصلين لصحراء، لعمارات اللي مو عارفينها، لمحلات لاول مره بيشوفوها، عم ياخذوا اشياء ببلاش، عم يطلعوا بقطارات. فيديوهات رهيب وهن مو عارفين شو في بالظرف الجايه. والله خليفه شكرا. خليفه حاضرين حبيبي. جانا من السماء وقال لنا عندي. خلينا الحين نشوف اسامه ايش الورق الخامسه اللي ورا. هذا الظرف ممكن يعمل مشاكل، يعمل مصايب. 3 2 1 افتح الظرف الاخير. كل لاعب بمفرده الان انفصلوا. دقيقه يعني كل واحد لازم ينفصل فينا. والله ما افترق. يد بيد ورجل برجل والله ما اسيبك. مع بعض. والله معاك. نو واي ما بتخلى عنك. لا فرق الله الرجال اللي تفرقهم فلوس. سويت نفسي كل ما شتت بالهمه هركات. هركان. ما صرت ديب لانه اللي حواليني دياب. انسوا يكون فريق، انسوا كل شيء سويتوه مع بعض، انسوا المشوار ال4 ساعات كلها. هلا كل واحد فيكم لحاله. 3 2 1 جود لك. شو اللي عم بيصير؟ شو اللي عم بيصير؟ سيو حجرك حظي حامشي انا صراحه. انا حخسر بس جود لك برو. مشينا كل هذا الوقت انا وياك. روح يا قريب يلا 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 ما بدي ابكي قدامك. روح اشوفك على خير. يلا اتمنى لك الفوز. انا فزت ولا انت فزت كلنا واحد. حيفرقنا الفلوس. شو بدي اعمل هلا بالسياره؟ ما فهمت شو انا اعمل وكيف راح ماشي؟ قلت له هسه بروح. وش الحاله؟ وش الحاله دي؟ شباب انا مش عارف انا فين. اقسم بالله العظيم 3 اني خايف بشكل مش طبيعي. شوف الطريق عامل ازاي. يعني انا دلوقتي اذا حصل لي حاجه اسامه اذا حد لقى التليفون هيبقى يبعت لكم بقى الفيديو. انا ما اعرفش انا فين. هي وانت لايك ذس. اضطرينا نترك رامي خيي وراي وانا اكمل ماشي لعمان. انا وصلت للحدود خلاص. اضطرينا نختم خروج عشان ارجع اطلع. هيك خلصنا واعطينا اللوكيشن لاوسي. بصراحه افتراق اللي صار بينه وبين اسلام ما اعرف. انا حفوز يا اسلام حيفوز. طالما نحن مشينا مع بعض هو اذا فاز انا فزت واذا انا فزت هو فاز. بعد 5 ساعات مليانه تعب ومليانه مشاعر، الشباب بعثوا لي موقعهم النهائي وبلشت احسب النتائج لتشوف مين الفايز. اولا شباب شكرا لكم جميعا على الفيديو الجميل هذا. صحيح انه فصلناكم ولكن حنضيف المسافه تبعك على المسافه تبعه لناخذ سكور للفريق اللي هون، وحنضيف المسافه تبعك على مسافه اسلام وحنرجعهم للفريق. حنعطيكم الارقام جاهزين. طبعا بدي اقول لكم الفاينل سكور لما نضيف السكورات مع بعض كلها. الفرق بين الفريق الفايز والفريق المو فايز 11 نقطه، والفريق الفايز ب 331 كيلومتر بعيد عن نقطة البداية فريق أحمد رامي. يعني يا جماعة شفتوا بالآخر ننتهي كلنا مبسوطين. Thank you everyone.